السلام عليكم. اليوم غادي نديرو un petit résumé sur le théorème de Gauss. Donc la définition d'un théorème de Gauss هو un flux d'un champ à travers une surface. عندما غادي نقولو par définition la dérivée du flux تساوي E fois la dérivée de S هي la surface و E هي le champ électrique fois cos alpha الزاوية المحصورة بيناتهم. Donc شغادي تسوينا le flux تساوي le champ électrique fois la surface في cos alpha. Donc هادي cos alpha عندنا deux cas. La première cas إذا كان le champ électrique موازي la dérivée de surface تما لا alpha بيناتهم زيرو تما cos de A 0 c'est 1 تولينا le flux يساوي E fois S. La deuxième cas c'est E متعامد مع دي اس يكونوا باراليل تما الزاوية بيناتهم هي P sur 2 و P sur 2 cos P sur 2 هي واحد و cos واحد هو زيرو تما واش غنديرهم زيرو توجور نديرو كي يكون متعامدين نديرو بلي لو فلو يساوي زيرو. عندنا لا دوزيام بارتي لا théorème de superposition. Un théorème de superposition يقولنا le flux يساوي la somme تاع لي Q intérieur sur epsilon 0. دروك نقولو عندنا la première Q1 ou la deuxième c'est la Q2 وبعدها عندنا Q3 حتى ال Q2A. تما لا قانون تاع superposition يقولنا بلي عندنا la somme تاع لي Q intérieur sur epsilon 0. تما هذا راك نحفظوه. دروك نلونسو لو théorème de Gauss تاعنا. تما عندنا لو فلو يساوي هاودي دوبل الانتيغرال علاش؟ باسكو عندنا اون سيرفاس E في دي اس تساوي la somme du Q intérieur sur epsilon 0. هذا هو la théorème de Gauss. قلنا لها من دوبل انتيغرال باسكو عندنا اون سيرفاس و اون سال انتيغرو خطرة مي تكون عندنا لينييك و تريبل انتيغرال مي يكون عندنا فوليوم. تما نعودو عندنا لو فلي قلنا بلي يساوي الانتيغرال تاع او دي اس يساوي الانتيغرال دو او دي اس نخرجو الاو برا دوبل الانتيغرال تاع دي اس. وعلى بالنا بلي لو فوليوم هو 4 تيير بي تي ار كوب و لا ديريفي دو في هي لا سيرفاس واللي تساوي غادي ار كوب غادي نساقوه تما شولينا يتولنا 3 ار او كاري 3 تروح مع هذه 3 تبقى لنا 4 بي ار او كاري. نروحو نعوضوها هنايا شو تولينا لو فلو يساوي E 4 بي ار او كاري و تساوي لنا هادي تاني لا somme تاع كي intérieur sur epsilon 0. تما من هذا غادي ننطلقو تما تحفظوا هذا و جوج جايين شغلة تحرزوا روحكم
يكون هنايا متوازين ومتعامد، باسكو في التعامد غادي يروحو بزيرو، تما غادي تبقى لكم تحسبو غي تاع هذا. وعندنا مي تكون متعامد عندنا في لوكا تاع كسموه سيلندر، وعندنا تاع فيل. دروك فيل و سيلندر ميم تشوز، باسكو فيل كي ندير لها لا شارج تماك غادي يعطينا كسموه يا ربي، يعطينا شارج الكتريك، تما غادي يديرنا على شكل اون سيلندر، باش تما غادي فيه حالة تعامد حالة توازي. نفس ولا بور لو سفير لا، توجور متوازيين ما عادش تتبدل. هاودي دروك راه عندنا هاودي لو تيام دو غوس راه عندنا دروك غادي نديتيرمينو le champ électrostatique créé par une seule charge. دروك هذه الشارج ما فيها لا فيهاش قدر كي نقول فيهاش اغ كونت اغ، وهذه الشارج راهي بوزيتيف. دروك قلنا لا كيو انتيريور سي ابسيلون زيرو. دروك لي كيو انتيريور تاعنا شعندنا، عندنا غي كو لا شارج تاعنا اللي هي كيو، ما عندناش اون اوتر كيو واحدة اخرى، تسمى لي كيو سور ابسيلون زيرو. صحيح، تسمى لي كيو سور ابسيلون زيرو. صحيح قلنا كيو باسكو علاش، باسكو عندنا اون سيل شارج. حنايا في التيان دو غوس هي نورمالمون نديرو نوزعو هادو لي شارج ان سور ان سيرفاس، سا ديبون ان سفير، سا ديبون ان فيل، سا ديبون ان سيلندر. مهم دروك حنا عندنا اون سيل شارج، دروك هادي لا شارج هي اللي غادي دير لو بول تاعها كيش نقول لا شارج بوزيتيف غادي دير ان سفير بان غيون، هادي لا شارج لو كيو انتيغي تاعها عندها غي كيو هي نفسها. تما راهو نطبقو القانون تاعنا شي يقول لو إبسيلون زيرو تساوي لو او 4 بي سور لو ار او كاري تساوي لو كيو سور إبسيلون زيرو. هكاك حنا خاصنا هادي، تسمى واش غادي تولي لنا هادو قاع يروحو منا، تما راهم الضرب يجو بالقسمة، تما او تساوي كيو سور 4 بي إبسيلون زيرو في واحد على ار او كاري. صحيح، هذه هي الأولى تاع اون سيل شارج، تما ديتيرمينا لو شون électrique électrostatique créé par une seule charge. La deuxième غادي نديرو تاع une sphère, un boule d'une sphère chargée في la surface تاعها. La deuxième عندنا une boule avec un rayon، تسمى une sphère réelle، هادي لو rayon تاعها لو rayon تاعها، وهادي la surface du Gauss. C'est bon. Donc la surface du Gauss هادي راهي شارجي، تسمى عندنا دو بتيت ار، غادي الأولى ندو la surface imaginaire صغيرة، تسمى صغيرة على الكونت ار، لا دوزيام غادي ندو لا surface imaginaire كبيرة على كونت ار. متفاهمين؟ دروك عندنا لي كيو انتيريور. لي كيو انتيريور دون سفير هي سيغما فوا لو سيرفاس سور إبسيلون زيرو. دروك إبسيلون سيغما هي تاع لا سيرفاس، سي لا دونسيتي تاع لا سيرفاس.
دروك Q انتيري عندها deux cas. La première cas, si R supérieur à grand R, صغير على grand R تساوي زيرو. علاش تساوي زيرو؟ هاودي لي شارج راهم هنايا، قلنا بلي ندو R هادي هي صغيرة على R، تما هادي هي لا سيرفاس. اسكو كاين دي شارج هنايا؟ مكاش، على بها ندوها زيرو. من ندوها زيرو معناتها او يساوي زيرو ديراكتومون. لا دوزيام كا هي من تكون ار كبيرة على كونت ار، غادي تولينا سيغما 4 بي كونت ار او كاري سور إبسيلون زيرو. علاش دينا لو اس 4 بي ار او كاري ومديناهاش ار صغيرة؟ باسكو رانا هنايا ولا سيرفاس دو غوس هادي هي، تما غادي ندو لو ار، تما لي شارج راهم فاش؟ راهم في لي سيرفاس غيال تاع لو ار، على بالي دينا ار او كاري. تما اش غادي تولينا او 4 بي ار او كاري، هادي او 4 بي ار او كاري تساوي هادي سيغما 4 بي ار au cube r au carré sur epsilon 0. Le 4p تروح مع le 4p، تما e تولينا sigma r au carré sur epsilon 0 fois 1 sur r au cube r au carré. هذه la deuxième, c'est le champ électrostatique créé تاع un sphère réel. C'est bon?